رمضان بقى له قل من شهر وانتي مازال ما درتيش مشروعك لهذا العام. ارواحي معايا رايحين نديروا سلسلة المشاريع لهذا العام باذن الله. اول مشروع رايحين يكونوا هادو les tartelettes اللي راح نخلي لكم السعر تاع البيع وطريقه الاحتفاظ بهم والعجينه اللي طيح لكم اكثر من 75 حبه. للوصفه تاعنا رايحين نحتاجوا 500 غرام فرينه لازم تكون مغربله مع رشه ملح وربع مغارف كبار سكر ناعم، نزيدوا لهم la vanille. نروحوا نبسوها ب 250 غرام مارغرين لازم تكون بحرارة المطبخ ومقطعه، نخلطوها حتى تتبسس مليح مليح. من بعد رايحين نزيدوا لها ربع مغارف كبار تاع زيت ونخلطوها، وفي الاخر رايحين نلموها بيضة كامل وصفار بيضة، نخلطوهم شوية ونلموها برك ما تعجنوهاش حتى تولي عندكم عجينه طرية، بصح لازم تكون حكمه. روحوا ديروها في كيس بلاستيكي باش من بعد تروحوا تخدموا مباشرة. بالنسبة لعجينه الكاكاو رايحين نحتاجوا نصف الكمية تاع كل المقادير برك، رايحين نزيدوا مغرفه كبيرة تاع كاكاو بني ونلموها ببيضه كاملة. ما تيبسوش العجينة تاعكم وما تخليوهاش طرية، وهذا هو السر الاول في les tartelettes، قد ما يكونوا حاكمين رواحهم على قد ما راح يهبطوا لكم داخل هذاك ال four تاعكم. وبالكم تروحوا تعجنوا العجينة تاعكم لازم غير تلموها بيديكم، وكيف كيف ديروها في كيس بلاستيكي وروحوا اخدموا مباشرة. ولا هنا رايحين نجيبوا اي les moules يكونوا عندكم، واذا رايحين تخدموهم كمشروع لازم عليكم تروحوا ديروا الفيل هذوك الصغار، واذا درتوا فيه هذو الكبار ولا المتوسطين لازم تتحكموا نتوما في السعر وتبدلوا لهم على حسب les moules اللي استخدمتوا فيهم. من بعد رايحين نديروا العجينة تاعنا لا خشينه لا رقيقه، نديروها متوسطه ونحيو هذوك الزوائد، ثقبوهم مليح مليح. واهم سر انكم تحطوهم في الفريجيدير من تحت على الاقل ساعة، حطوهم يطيبوا على درجه حرارة 180، شعلوا لهم من تحت وزيدوا شعلوا لهم من فوق وطيبوهم مليح مليح، وشوفوا ربي يبارك فاش يجوكم حمرين ويطيبوا على حقهم. وبالنسبة لسعر البيع راهم يبداو من 3500 وعلى حساب ال moule، اذا كبرتوا ولا صغرتوا ولا درتوهم متوسطين. وهذو العلب راهم يبداو من 3500 حتى ل 5500. اذا حابة تخدميهم وتخبيهم ديروهم في هذو العلب وحطوهم في المجمد، ما راح يصرى لهم والو، يبقاو لكم جدد وكشغل هذا وين درتوهم. اذا عجبتكم الوصفة خليوا لي تعليقاتكم الجميلة وابعثيها لصاحبتك، والسلام عليكم.